أهلا مشاهدينا. ارتعاش الجفن أو رفة العين، ما هو وما هو أسبابه وأيضا طرق علاجه؟ ارتعاش الجفن أو ما يعرف برفة العين هو تشنج متكرر لا إرادي في عضلات الجفن، وعادة ما يحدث ارتعاش في الجفن العلوي للعين، ولكن يمكن أن يحدث هذا في كل من الجفن العلوي وأيضا السفلي، ولكن المتكرر دائما في الجفن العلوي. قد تكون هذه التشنجات خفيفة للغاية وتشعر بها وكأنها شديدة، لكنها تكون لطيفة على الجفن. فقد يعاني البعض الآخر من تشنج قوي بما يكفي لإجبار كل الجفون على الإغلاق التام، وفي هذه الحالة تكون حالة مختلفة وتسمى بتشنج الجفن القوي. ولا يمكن التنبؤ بنوبات ارتعاش الجفن، قد يحدث الارتعاش إما منقطعا أو دائما لعدة دقائق. في حالات نادرة قد تكون تشنجات الجفن علامة تحذير مبكرة لاضطراب حركي مزمن، خاصة إذا كانت تلك التشنجات مصحوبة بتشنجات أخرى في الوجه أو حركات لا يمكن السيطرة عليها في الوجه. ما هي رفة العين؟ هو ارتعاش العين وتشنج الجفن أيضا. تستمر معظم ارتعاشات العين لبضع ثواني أو لدقائق معدودة، ولكن في بعض الأحيان يمكن أن يستمر هذا الارتعاش لمدة ساعات. فعندما يرتعش جفنك قد تعتقد أن أي شخص آخر يمكنه رؤيته، لكن معظم تشنجات العين تكون خفية ولا يمكن للآخرين رؤيتها بسهولة. وما هي أسباب تشنجات جفن العين؟ قد تحدث تلك الرعشة أو تتفاقم في هذه الحالات: إجهاد الجفن، قلة النوم، مجهود بدني زائد، ضغط عصبي، استخدام الكحول أو التبغ لفترات طويلة، إعياء شديد، أو تهيج في أنسجة العين. إذا أصبحت التشنجات مزمنة فقد يكون لديك ما يعرف باسم تشنج الجفن الأساسي الحميد، وهو الاسم الذي يطلق على الغمز أو المويد. تؤثر هذه الحالة عادة على كلتا العينين، والسبب الدقيق للحالة غير معروف، ولكن أعراضه هي الآتي: التهاب الجفن، التهاب الملتحمة، العيون تكون جافة، المهيجات البيئية مثل الرياح أو الضوضاء أو الشمس الساطعة أو تلوث الهواء، الحساسية للضوء، ضغط عصبي. ما هي مضاعفات تشنجات الجفن؟ وهل لها آثار؟ نادرا ما تكون رفة العين من أعراض اضطراب الدماغ أو الأعصاب الأكثر خطورة، ولكن إذا أصبحت تشنجات الجفن نتيجة لهذه الحالات الأكثر خطورة فإنها دائما ما تكون مصحوبة بأعراض أخرى. ولكن متى يجب عليك التوجه لطبيب العيون؟ قم بزيارة طبيب العيون على الفور إذا كنت تعاني من رفة العين باستمرار أو تغيرات مفاجئة في مظهر أو حركة نصف وجهك الأعلى بما في ذلك جفون عينيك، أو إذا كان كلا الجفنين مشدودين بشدة فمن المستحيل فتح عينيك في تلك الوقت. إذا لم تختفي رفة العين فقد يشير ذلك إلى حالة عصبية معينة،
قد تؤثر على الجفن أيضا، مثل تشنجه أو تشنج نصف الوجه. وقد تحتاج إلى زيارة طبيب المركز الطبي الخاص بك. كيف يتم علاج رفة العين؟ تزول رفة العين اليسرى أو اليمنى كلاهما دون علاج في غضون أيام أو أسابيع قليلة. فإذا لم تختفي تلك الأعراض فيمكنك محاولة القضاء على الأسباب المحتملة لذلك. وأكثر هذه الأسباب ارتعاش الجفن شيوعا هو الإجهاد والتعب والمكيفات. ولتخفيف رعشة العين يمكنك تجربة ما يلي وسيكون له نتيجة مذهلة. اشرب كمية أقل من الكافيين. احصل على قسط كافي جدا من الراحة. حافظ على أسطح عينيك رطبة باستخدام قطرات الدموع الاصطناعية. ضع ضغطا دافئا على عينيك عندما يبدأ بالتشنج. قد يقرر طبيبك في المركز القيام بجراحة لإزالة بعض العضلات والأعصاب في الجفون، وذلك في الحالات الخطرة وليست في كل الحالات. وأيضا يمكنك في المنزل علاج نفسك بنفسك، ولكن لا بد من المساعدة في هذا. الإجهاد. حاول أن تقلل من نسبة إجهادك. التعب. حاول أن يكون النوم لساعات طويلة وثابتة. إجهاد العين، وخاصة إجهاد العين أمام أجهزة الكمبيوتر أو اللوحات أو الهواتف الذكية. أيضا الكافيين يمكنك أن تؤدي هذا إلى مشاكل في ارتعاش العين، فيجب التقليل منها. جفاف العين. يعاني العديد من البالغين من جفاف العينين، خاصة بعد سن 50. كما أن جفاف العين شائع جدا بين الأشخاص الذين يستخدمون أجهزة الكمبيوتر أو التليفونات بشكل طويل. مشاكل التغذية. تشير بعض التقارير إلى نقص بعض العناصر الغذائية مثل المغنيسيوم، والذي يؤدي إلى رفة العين بصورة قوية أيضا. نرجو أن نكون قد أفدناكم. لا تنسى الإعجاب بالفيديو حتى يصل للجميع، والاشتراك معنا في القناة حتى يصلك منا كل ما هو جديد ومفيد. شكرا للاستماع.